السلام عليكم ورحمة الله. البنات راني وليت لكم، اخي وعدتكم راح ندير معاكم غلاف تاع المخدة، راح نديروه مع بعضنا ان شاء الله بطريقة مبسطة وبمقاييس مضبوطة. هاكم معايا. نجيب القماش تاعي، نقص الاخر الطول تاع المخدة اللي بغيتو ديروها نتوما قد ما بغيتو. انا في المخدة ندير 70 سنتيم في الطول، وفي العرض ندير 45 هكذا. كي نقصها مستطيل، ومن بعد نكف الجهة الفوقانيه والجهة التحتانيه في العرض ماشي في الطول. هكذا نروح به من الماشينه هكذا. ودائما البنات نوصي ونعاود، كي تبداو الخياطة تاعكم ديروا point d'arrêt باش الخياطة ما تسرسرش معاكم. ها بعد ما كملت دوكا نقيس الجهة الفوقانيه، ندير 24، هي 24 على سنتيم ولا ديري 20 كيما بغيتي، كل واحد وكيفاه يشتي. انا شتيها 24 باش تجيني تقفل لي المخدة مليح. ومن بعد وندير الفوقاني ندير فيه 56 اللي راح نثنيه كيما راكم تلاحظوا هكذا. ومن بعد نروح للماشينه نثبتو. دائما كي نوصل ثما نعاود point d'arrêt باش خدمتك تكون مليحة وكي تدخلي المخدة ما تفتقش. هاي النتيجة بعد ما خيطتها من ومن. ان شاء الله الشرح راه واضح. نقلبها هكذا ونعاود لها الخياطة ثاني ساير داير كيما هكذا. ندير في الخياطة هذه تاعي 1 سنتيم، هذه تثبت المخدة وتجي باهيه و même temps. شكرا البنات، وان شاء الله مازال حوايج اخرين نزيد نديروهم مع بعضنا. واي حاجة بغيتوها البنات احطوهم لي في التعليقات، وما تنساونيش بال like والاشتراك والدعم، وربي يوفق الجميع ان شاء الله، وربي يوفقني ان شاء الله نوصل الفكرة اللي بغيتها هكذا. بارك الله فيكم. هنا درت 1 سنتيم. اللي ما تعرفش مبتدئة تستعين بالنقاقب باش ما يهرب لهاش القماش. هاو بعد ما كملتها هاي كيف هتجي. ان شاء الله الشرح ما يكون واضح. هنا دخلتها في المخدة، المخدة هذه شوي كبيرة عليها mais جاتها باهيه الله يبارك. اللي تعرف تخيط les modèles هذا تقدر تخيط اي موديل واحد اخر، تبدا تبدع دير بي دير دونتيل، المهم تعرفي الفكرة كفكرة كيفاه تبدايها. وهاي النتيجة النهائية كيما راكم تشوفوا، تجي متقونه مفينيه من داخل ومن برا.